السلام عليكم، مرحبا بكم فيديو جديد ودرس جديد دائما على قناتكم المفضله قناه ليكونوميست ماروكان. الفيديو ديال اليوم او الدرس ديال اليوم هو الشابتر الثاني في لا جيستيون فينونسيير اللي هو الفون دو رولمون نورماتيف. كما كتشوفوا الفون دو رولمون نورماتيف غادي نشوفوا فيه لا بارتي الاولى اللي هي ليفالياسيون ديال هذا الفون دو رولمون نورماتيف. دونك على بركه الله نبداو لو كور ديالنا. دونك كما كتشوفوا هنا نعطيو واحد لا ديفينيسيون على هذا الفون دو رولمون نورماتيف شنو هو. عاد نشوفوا لا بروميير بارتي في هذا الفون دو رولمون اللي قلنا هي ليفالياسيون. دونك هنا قال لك الفون دو رولمون شنو هو كوريسبوندون او مونطون دي ريسورس ستابل، يعني كيتعلق بلي مبالغ ولا الموارد القاره يعني ستابل كي après le financement de l'actif immobilier demeure disponible pour couvrir le besoin de financement généré par le cycle d'exploitation de l'entreprise ou pour financer le besoin en fonds de roulement. Donc من بعد ما كنديروا الفينانسمون ولا كنمولوا لاكتيف ايموبيليزي كيبقى لنا واحد ديسپونيبل. هذاك ديسپونيبل اللي كيبقى لنا هو اللي تيكوفري لنا وقلنا كنغطيو به هذا لو بوزوان دو فينانسمون. دونك كنغطيو به هذا لو بوزوان دو فينانسمون اللي كيكون ناتج على لو سيكل ديكسبلوطاسيون. دونك حتى كنمولو الفينانسمون لاكتيف ايموبيليزي كيبقى لنا واحد ديسپونيبل. هذاك ديسپونيبل هو اللي كنحطوه بور فير فاس لذاك لو بوزوان دو فينانسمون اللي كيكون ناتج على السيكل ديكسبلوطاسيون ديال لونتربريز ولا pour financer le besoin en fonds de roulement, soit le besoin de financement, soit le besoin en fonds de roulement. Donc هذا هو هي داك لا ليكيديتي ولا داك السيوله اللي كتبقى لنا من بعد التمويل ديال لاكتيف ايموبيليزي. كنحطوها ابار باش ملي كيكون عندنا شي بوزوان دو فينانسمون ناتج على السيكل ديكسبلوطاسيون نخلصوا به. دونك هنا قالك اون ديستينغ بار سيكل ديكسبلوطاسيون. كيفاش شنو كنميزو في السيكل ديكسبلوطاسيون؟ هو لونسومبل دي زوبيراسيون سكسيسيف، ومجموع داك العمليات اللي كتكون كي فون دو لاكيزيسيون اللي كتكون ناتجه على لاكيزيسيون ديال هاد لي زيليمون دو ديبار اللي كتكون ناتجه على الشراء ديال هاد العناصر هادو اللي كيكون في الديبار ولا في الديماراج اللي هما بحال لا ماتيير بروميير ولا مارشانديز اكسيتيرا جيسكا حتى لاياش حتى لونكيسمون ديال البري دو فونت ديال هذاك البرودوي فوندي. دونك هذه كتسمى لو سيكل ديكسبلوطاسيون. لو سيكل ديكسبلوطاسيون ابارتير من الشراء ديال لا ماتيير بروميير اللي كنشريو المواد الاوليه وكتدخل في لا برودكسيون لا فابريكاسيون حتى كنبيعوا داك الارتيكل وكنربحوا موراه واحد حتى كندخلوا داك البري باش بعناه هذاك البرودوي. دونك هذه كامل كيتسمى لو سيكل ديكسبلوطاسيون باش نعرفوا لو سيكل ديكسبلوطاسيون شنو هو. دونك هنا لو بوزوان ديال الفينانسمون ديبون الور، يعني البوزوان ديال الفينانسمون يقدر يكون ناتج على ياش ولا يكون متعلق باش كيتعلق بلا لونغور دو سيكل ديكسبلوطاسيون، يعني المده ديال هذا لو سيكل ديكسبلوطاسيون، يعني واش شهر شهرين 3 شهور 4 شهور 6 شهور. دونك هنا المده اللي كيتطلبها هاد لو سيكل ديكسبلوطاسيون باش نديرو لا برودكسيون لهاد البرودوي هذا. دونك لا دوري دي كريدي اكوردي او كليون، يعني متعلق بالمده ديال القروض اللي عطيناها ولا الفلوس اللي كنسالوها للكليون. متعلق بلا دوري دي كريدي اوبتوني دي فورنيسور، يعني متعلق بالمده ديال القروض اللي كنكون خديناها من لي فورنيسور ديالنا. دونك هنا ليفوليسيون داياش ليفوليسيون دوطخ زيليمون ديكسبلوطاسيون بحال تيفيا لي سالير لي شارج سوسيال. دونك التطور ديال هاد لي زيليمون هادو ديكسبلوطاسيون بحال تيفيا بحال لي سالير الاجور بحال لي شارج سوسيال. دونك هادو كلهم متعلقين بالبوزوان فينانسمون، يعني البوزوان فينانسمون تابع لهاد بحال لهاد المعايير ولا لهاد الحويجات هادو، يعني على حسب المده ديال السيكل ديكسبلوطاسيون قلنا على حسب المده ديال الكريدي ديال الكليون على حسب المده ديال الكريدي ديال الفورنيسور ولا على حسب التطور ديال هاد لي شارج ديكسبلوطاسيون اللي هما تيفيا لي سالير اي لي شارج سوسيال. دونك نشوفوا لي زيليمون كونستيتيوتيف ديال هاد لي سيكل ديكسبلوطاسيون، يعني العناصر المكونه لهاد لي سيكل ديكسبلوطاسيون سون دي زيليمون اسونسيال ليكيد، يعني هما في الاساس عناصر اللي هي ليكيد يعني فلوس سيوله بحالاش لي ستوك سون فوندي اي رونوفلي، يعني بحال الستوك ملي كنبيعوهم وكنرونوفليهم. لي كريونس كليون الفلوس اللي كنسالو للكليون كيتعاودوا تيتونكيساو وتيتعاودوا يترومبلاصاو بفلوس وحدين اخرين. ولي ديت فورنيسور اللي كنخلصوهم، يعني القروض اللي كيسالو لنا لي فورنيسور الفلوس اللي كيسالو لنا الفورنيسور كنخلصوا عليهم وكنعاودوا نرومبلاسيوها بار دو نوفيل ديت وحدين اخرين. دونك هادو كلهم كيتسموا لي زيليمون المكونين لهاد لو سيكل ديكسبلوطاسيون. دونك سو كاركتير ليكيد، هاد الصفه ديال ليكيد نوبيش با que le besoin en fonds de roulement d'exploitation se renouveler de manière permanente. يعني هاد لو كاركتير ليكيد ما كيمنعش ان هاد لو بوزوان دو فينانسمون
d'exploitation يتجدد بشكل مستمر. Donc engendre un besoin وكينتج عنه un besoin de financement اللي permanent. Donc comme il est impossible de calculer toutes les valeurs de besoin en fonds de roulement d'exploitation، يعني بحيث انه كيف ما انه ما يمكنش اننا نكالكوليو هاد لي فالور كاملين ديال هاد لي بيزوان دو فون دو رولمون ديكسبلوطاسيون، اون ايفاليو شنو كنحددو ولا شنو كنقيمو، اللي كنحددو المستوى المتوسط باش بور، يعني كنحددو المستوى المتوسط، كنحددو المستوى المتوسط ديال هاد لو بيزوان بالنسبه لو شيفر دافير انويل معطي. بحال دابا كناخدو كوم باز ناخدو لو شيفر دافير ديال السنه الفارطه، دونك وعليها كنحددوه، وعلى هذاك الاساس كنحددو واحد المستوى متوسط ديال هاد لو بيزوان اون فون دو رولمون. دونك هنا اون كاليفي سو نيفو موين دو بيزوان اون فون دو رولمون اون جور، يعني كنحددوه بعدد الايام، يعني هاد الفون دو رولمون كنحددوه بعدد الايام بالنسبه لو شيفر دافير، وكنقولوا له هنا فون دو رولمون نورماتيف. دونك هادشي علاش قلنا له فون دو رولمون نورماتيف، لاننا كنحسبوه بلي جور بارابور لو شيفر دافير عندنا لي دوني. دونك هنا لابروش نورماتيف يعني المقاربه نورماتيف ا بور اوبجي، يعني بهدف انها تفاسيليتي لي كومباريزون انتر اونتربريز، يعني باش انها تسهل لنا المقارنه ما بين المقاولات هنا، و تفافوريزي لي كومباريزون، يعني كتفضل هاد المقارنات حسب لو طون سولو لو طون، اي داميليوري ونحسنوا لي بوسيبيليتي الامكانيات ديال التوقعات ديالنا بالنسبه للمقاوله. دونك هنا لو فون دو رولمون نورماتيف بوت اتر تريتي دون دو بوين، يعني الفون دو رولمون نقدروا نطريتيوه في جوج ديال النقط. النقطه الاولى اللي هي ليفالياسيون دو فون دو رولمون نورماتيف، هي اللي غادي نشوفوا دابا في هذا الكور هذا، والنقطه الثانيه هي اناليزيو هذوك لي برينسيبو بوست اللي قلنا اللي هما ستوك كليون اكسيتيرا. دونك دابا نشوفوا لو بوين الاول اللي هو ليفالياسيون دو فون دو رولمون، كنديروا ليفالياسيون كيفاش كنيفاليو هاد الفون دو رولمون اللي قلنا كنحسبوهم اون جور بارابور لو شيفر دافير. دونك هنا عندنا لي زيليمون ديكسبلوطاسيون سون روغروبي اون بوزوان دو فينانسمون، يعني هاد لي زيليمون ديكسبلوطاسيون اللي قلنا كيتجمعوا اون بوزوان دو فينانسمون، بحال ستوك، بحال الكريدي، بحال الكليون، بحال تي في ريكوبيرابل. هادو اون بوزوان، هادو لي زيليمون ديكسبلوطاسيون اللي كيحددوا لنا لو بوزوان دو فينانسمون اللي هما ستوك، الكريدي، كليون و تي في ريكوبيرابل. دابا اللي اون ريسورس دو فينانسمون، يعني بحال قلتي موارد ديال التمويل اللي هما الكريدي فورنيسور، كافيا فاكتوري، السالير، شارج سوسيال، بحال قلنا عندي لا بارتي اكتيف ولا بارتي باسيف. دونك هادو هما لي زيليمون ديكسبلوطاسيون ديالنا، هادو اون بوزوان دو فينانسمون، هادو اون ريسورس دو فينانسمون. دونك لا ميثود ديفالياسيون، دونك لا ميثود كيفاش باش نديرو ليفالياسيون لهاد الفون دو رولمون نورماتيف كيقولوا لي زيكسبور كونطابل، كدوز باس بار 3 زيتاب، يعني كدوز 3 المراحل. المرحله الاولى كنكالكوليو لي ديلي ديكولمون، غادي نشوفوا شنو هما هاد لي ديلي ديكولمون، و لو كالكول ديال هاد لي كويفيسيون دو بونديراسيون، يعني غنشوفوا شنو هو الكويفيسيون دو بونديراسيون، و نكالكوليو ومورها كنكالكوليو الفون دو رولمون نورماتيف اللي قلنا اون جور. دونك 3 ديال المراحل. دونك هنا انسي بور شاك بوست ديكسبلوطاسيون، يعني كل بوست ديكسبلوطاسيون اللي قلناه حنايا هما داك ما قلنا ستوك، الكريدي كليون، الكريدي فورنيسور، هادو كيتسموا دي بوست. دونك بور شاك بوست ديكسبلوطاسيون كنكالكوليو شنو تنكالكوليو لو بورسونتاج كي ريبريزونت بارابور او شيفر دافير، يعني بحال دابا بالنسبه للستوك كنشوفوا تنكالكوليو البورسونتاج ديالها بارابور لو شيفر دافير، الكريدي كليون كنكالكوليو البورسونتاج ديالها بارابور لو شيفر دافير. دونك بوي اون ملتيبل من بعد. دونك هذاك هو اللي كيتسمى الكويفيسيون دو بونديراسيون، غادي نشوفوه من بعد، هو داك لو بورسونتاج اللي كيمثل هذاك لو بوست بارابور لو شيفر دافير، هو الكويفيسيون دو بونديراسيون. دونك تنملتيبليو من بعد، تنضربوا هذا لو بورسونتاج هذا فاياش في لو رابور اوبتوني بار لو ديلي ديكولمون، كنملتيبليوه في لو رابور ديال ديلي ديكولمون اللي هو هذا. دونك الكويفيسيون اللي هو قلنا بورسونتاج في لو طون ديكولمون. دونك envisager دونك كيعطينا هنا لو بوست اون جور بارابور لو شيفر دافير. دونك هنا دو مانيير ا اوبتينير لو نومبر دو جور كيما قلنا لو شيفر دافير كيربح. دونك هو هذا لو بوست اون جور بارابور لو شيفر دافير هو لو طون ديكولمون نضرب في الكويفيسيون دو بونديراسيون. الكويفيسيون دونك حنا نشوفوا دابا هنا هاد لي دو بوين اللي هما الكويفيسيون، هاد لو طون ديكولمون شنو هو، ونشوفوا الكويفيسيون دو بونديراسيون. دونك دابا نشوفوا كيما النقطه الاولى اللي هي لو طون ديكولمون، شنو هو هاد لو طون ديكولمون كيفاش كنحسبوه. Donc le temps d'écoulement ou le ratio de rotation représenter la durée moyenne de renouvellement des éléments du cycle d'exploitation de l'entreprise. Donc هو داك لو راسيو ديال الدوران اللي كيمثل لنا المده المتوسطه باش يمكننا نجددوا
هاد لي زيليمون ديال هاد لو سيكل ديكسبلوطاسيون. يعني بحال باش كيفاش المده اللي نقدروا نجددوا فيها هاد لي زيليمون هادو اللي قلنا ديال لو سيكل ديكسبلوطاسيون، اللي هما لي ستوك، اللي هما لي كريونس اي لي ديت ديكسبلوطاسيون. دونك المده اللي كتطلبها باش اننا نجددوا هاد لي زيليمون هادو. دونك بور لي ستوك، بالنسبه لي ستوك دابا نشوفوا كل وحده بوحدها. بالنسبه لي ستوك لو طون ديكولمون هو لو ديلي موين باسي اون ماغازان بار ان ارتيكل. يعني بالنسبه للستوك هو المده اللي كيدوزها داك الستوك في الماغازان ياك قبل ما يتباع، قبل ما يتستعمل ولا يتسالى ولا يتباع. دونك هذا هو لو طون ديكولمون بالنسبه لي ستوك. اي بور لي كريونس دابا بالنسبه لي كريونس ولي ديت، بالنسبه لي كريونس ولي ديت بحال لي كريونس بارابور لي كليون ولي ديت بارابور لي فورنيسور. دونك لو طون ديكولمون هو المده، هو لا ديوري موين داتونت افون لو ريغلومون، هو المده اللي كنتسناوها قبل من لو ريغلومون، سواء نخلصوا سواء نتخلصوا. دونك هذا هو هذا هو لو سميتو قلنا لو طون ديكولمون بالنسبه لي كليون ولي فورنيسور، لي ديت كليون لي ديت فورنيسور. وبالنسبه للستوك هو داك اللي شفنا اللي هو المده اللي كيجلس فيها في المغازا. دونك لو طون ديكولمون هنا دا بوست سوبتيان اون ديفيزون. يعني كيفاش كنلقاوه ان كنديفيزيو كنقسموا لو مونطون موين دو بوست بار لو فلو انييل دو سو بوست. يعني كنشدو المونطون ديال هذاك لو بوست وكنقسموه على لو فلو انيويل، يعني بحال قلتي لي مونطون انيويل ديال هذاك لو بوست وكنملتيبليوه في 360. دونك بحال كنشدو المونطون ديال هذاك لو بوست وكنقسموه على التوتال انيويل ديال هذاك لو بوست مضروب في 360. دونك هذا باش كنلقاو لو طون ديكولمون بالنسبه لذاك لي زيليمون ديكسبلوطاسيون اللي قلنا هما الستوك لي كريونس ولي ديت ديكسبلوطاسيون. دابا نشوفوا شنو هو، دابا عرفنا شنو هو الديلي ديكولمون كيفاش ديتيرميناه. دابا الكويفيسيون دو بونديراسيون، دابا الكويفيسيون دو بونديراسيون هو الكويفيسيون قلنا دو ستركتور دان بوست ميزورين لامبورطونس دو سو بوست بارابور لو شيفر دافور. كما قلنا هو داك لو بورسونتاج. دونك هو داك لو بورسونتاج اللي قلنا باش اللي كنشدو يعني شحال كيمثل هذاك لو بوست بارابور لو شيفر دافير. دونك كما قلنا هذا هو لو كويفيسيون دو بونديراسيون اي سو بريزونت توجور سو لا فورم دون فراكسيون. ديما كيكون على شكل عدد كسري ديال فراكسيون واحد القسم. دونك يعني هنا لو نيميراتور ديالها ولا البسط ديالها هو المقام ديال لو طون ديكولمون. دونك هذا المقام ديال لو طون ديكولمون هو اللي كيولي هو البسط ديال لو كويفيسيون دو بونديراسيون. وبطبيعة الحال هنا والمقام ديالو هو الشيفر دافير. دونك هكا كنديتيرمينيو الكويفيسيون دو بونديراسيون. الكويفيسيون دو بونديراسيون كنشدو المقام ديال لو طون ديكولمون اللي هو الفلو انيوال وكنقسموه على لو شيفر دافير او طاكس بطبيعة الحال. دونك حتى لهنا سالينا لا بارتي ديالنا. دونك في لا دوزيام بارتي ان شاء الله في المره الجايه في الحصه الجايه نشوفوا لاناليز قلنا دي برينسيبو بوست. دونك شكرا على التتبع ديالكم والدعم ديالكم والسلام عليكم.